السلام عليكم ورحمة الله. معكم أخوكم سعود من قناة أنبوكسينج دوز. هذه أول حلقة من حلقات القناة، تابعونا. طبعا بما أن هذه أول حلقة من حلقات القناة فبتكون حلقة تعريفية. شو الأشياء اللي راح نعرضها أو شو الأشياء اللي راح نقدمها في الحلقات اللي جاية بإذن الله. محتوى القناة أو فكرة القناة عبارة عن عرض منتجات وأدوات بطريقة الاستخراج من العلبة، مثل ما هو واضح من اسم القناة أنبوكسينج دوز. طبعا الأنبوكسينج أو كلمة أنبوكسينج بالإنجليزي تعني بالعربي الاستخراج من العلبة. أن أنا أجيب منتج معين، أي منتج كان، يعني سواء كان إلكترونيات أو أدوات أو أي منتج بغض النظر، وعرض المنتج وتصويره من بداية فتح العلبة وإخراج المنتج من العلبة بالإضافة إلى الملحقات اللي تكون موجودة فيه. وطبعا أي منتج راح نعرضه راح نقدم عليه بعض المعلومات، ولكن المعلومات هذه مش إنه رأي تخصصي أو إنه هل أنت تشتري المنتج أو لا. في النهاية هذا شيء راجع لك أنت كمشاهد أو راجع لك أنت كشخص يبغى يشتري المنتج هذا. بالإضافة لعرض المنتجات بطريقة الأنبوكسينج مثل ما قلنا أو طريقة الاستخراج من العلبة، ممكن نقدم شروحات بناء على تفاعلكم أو رغبتكم عن بعض المواقع اللي ممكن تطلبون منها المنتجات هذه. في النهاية أتمنى أن القناة تنال إعجابكم ونشوف تفاعلكم بإذن الله، وإذا في عندكم أي تساؤلات أو أي مقترحات اكتبوها في الكومنتس، ونشوفكم إن شاء الله في الحلقة اللي جاية.